علم الله تعالى آدم جميع الأسماء، وخلق له زوجته حواء، وأمرهما بالعيش في الجنة وأن ينعمان بكل ما فيها إلا شجرة واحدة حرمها عليهما، وأمرهما بألا يقرباها أو يأكلا منها. وجاء إبليس ليغوي آدم وزوجته ويدعوهما إلى أن يأكلا من الشجرة التي حرمها الله عليهما، وأقسم لهما أنهما إن أكلا منها فسيصبحان من الملائكة وسيعيشان دائما دون موت. أنصتوا إلي جميعا، أنا سأكون خليفة الله في الأرض. هل أنت متأكد يا سيد إبليس؟ سمعت الله تعالى يحدث ملائكته الكرام ويقول: إني جاعل في الأرض خليفة. ليس بالضرورة أن تكون أنت خليفة الله، فهو حتى لم يذكر اسمك. توقفوا عن المقاطعة. إني سمعت الملائكة تقول لربها: أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك؟ ولماذا تسأل الملائكة؟ ليس من طباعها أن تعترض على أوامر الله. لم يكن السؤال اعتراضا، إنما للفهم والدهشة من أمر الله. فقال الله لهم: إني أعلم ما لا تعلمون. سمعت أن الله تعالى أمر ملائكته أن يجمعوا طينا بألوان مختلفة، ولا أحد يدري لماذا، فهذا شأن الخالق وحده. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة، قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك، قال إني أعلم ما لا تعلمون. وكانت حكمته جل جلاله أن يخلق بني آدم بألوان مختلفة، وأمر الله عز وجل القلم أن يكتب أول سطر في تاريخ البشر، وهو خلق سيدنا آدم عليه السلام. وعندما نفخ الله الروح في سيدنا آدم صارت الروح في رأسه، ففتح عينيه وأخذ ينظر، وعندما وصلت الروح إلى أنفه عطس، فنبهته الملائكة أن يحمد الله، فقال آدم: الحمد لله رب العالمين. وأمر الله تعالى جميع ملائكته أن يسجدوا لآدم تكريما للمخلوق الذي أعطاه العلم، لكن العجيب أن إبليس رفض السجود، فطرده الله تعالى من الجنة ووصفه بالرجيم وأصابه باللعنة إلى يوم الدين. فأضاع إبليس نفسه دون فائدة، وطلب إبليس من الله فرصة إلى يوم الدين، وأقسم بالله أن يغوي آدم وذريته جميعا إلى يوم الدين إلا قليلا من عباده الصالحين. فقال الله تعالى: ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين. ولما طرد الله إبليس من الجنة أقسم إبليس أن ينتقم من آدم وذريته، وعلم الله تعالى آدم الأسماء كلها، فأخذ آدم يشير إلى أسماء الأشياء، فتعجب إبليس من معرفة آدم لأسماء الأشياء. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم
بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وكان آدم يشعر بالوحدة، لا يجد من يألفه ويشاركه أفراحه وأحزانه. ولما نام آدم واستيقظ ونظر إلى جانبه فقال آدم: من أنت؟ لم تكوني هنا قبل أن أنام. فقالت حواء: نعم. فسأل آدم: هل جئت أثناء نومي؟ فأجابته حواء: نعم. فقال آدم: من أين جئت؟ قالت حواء: جئت من نفسك وأنت نائم، خلقني الله من ضلعك. فسألها آدم: ولماذا فعل ذلك؟ فأجابت حواء: لتسكن إلي. فقال آدم: الحمد لله، كنت أشعر بالوحدة. فقالت حواء: سألتني الملائكة عن اسمي قبل أن أنام، ولكن ما أدري ما أجيب. فقال آدم: سأسميك حواء، لأنك خلقت مني وأنا إنسان حي. فقال الله لهما: وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. وكان إبليس يراقب مع أصدقائه آدم وحواء وكيف يعيشان في سعادة هانئة. لقد عرفت أن الله تعالى يقول لآدم وزوجته اسكنا الجنة وكلا منها حيث شئتما، لكن حذرهما من شجرة معينة وقال لهما: لا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. وبدأ إبليس يوسوس لآدم وحواء، فقال إبليس: هل أدلكما على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟ فقالت حواء: أعوذ بالله منك. وقال آدم: ماذا تريد مني أيها الشيطان الرجيم؟ فقال إبليس: أريد لكما الخير يا سيدي آدم، فأنت خليفة الله في الأرض، وأريد أن أقدم لك خدمة أنت تحتاجها. سأقدم لك الخلد وملك لا يبلى. فقال آدم: وكيف ذلك؟ فقال إبليس: الأمر بسيط، فقط اتبعاني وسأدلكما على الطريق. وتبع سيدنا آدم وحواء إبليس حتى وصل عند الشجرة التي حرمهما الله من الاقتراب منها. ولما رأى آدم الشجرة قال: إنها الشجرة المحرمة التي حرمنا الله أن نقترب منها. فقال إبليس: يا آدم، لقد اقتربت منها. فقال آدم: الله تعالى منعنا من هذه الشجرة وذلك لحكمة. فرد إبليس: بالتأكيد، هو لا يريد أن تكون من الملائكة أو تكون من الخالدين، وأقسم لكما أني من الناصحين، ولن تجد مذاقا ألذ من ثمار هذه الشجرة. فأكل آدم وحواء من الشجرة، وانتصر الشيطان عليهما بوسوسته، وجعلهما يعصيان الله تعالى وهما في الجنة. فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما، وقال: ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين. وبعد أن خرج من الجنة هبط آدم وحواء إلى الأرض، وكان آدم حزينا وحواء لا تكف عن البكاء، وتابا توبة صادقة، فتقبل الله منهما التوبة
وأخبرهما الله أن الأرض هي مكانهما الأساسي، يعيشان ويموتان عليها ويخرجان منها يوم القيامة. وكانت حواء بعيدة عن آدم، وسارا في الأرض البعيدة حتى التقيا عند جبل. ونادى آدم: يا حواء، أين أنت؟ سمعت حواء صوت آدم ثم رأته وقالت: أنا هنا، الحمد لله أني رأيتك. فقال آدم: عند هذا الجبل تعارفنا بعد افتراق، سأسميه جبل عرفات. فقالت حواء: لعل جبل عرفات يشهد على صدق توبتنا ودموعنا التي تطلب العفو من الله. فقال آدم: الله أرحم بنا من أنفسنا. فتلقيت كلمات من الله وعرفت أنه تاب علينا وعفى عنا. فسألت حواء: وما هذه الكلمات؟ فقال آدم: ربنا ظلمنا أنفسنا، وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. عرف آدم أنه ودع الجنة، وكان عليه في الأرض أن يشقى ليأكل ويشرب، وكان عليه أن يستمر في صراعه مع إبليس. رأت حواء أن الأرض بدأت تثمر، فأخبرت آدم. فقال آدم: الحمد لله الذي رزقنا الطيبات ويسر لنا عمارة الأرض. حزنت حواء وقالت: ولكنها ليست مثل ثمار الجنة. قال آدم: يا حواء، إن الأرض مكاننا الأصلي، فإن الله تعالى قال للملائكة قبل أن يخلقني: إني جاعل في الأرض خليفة، فأسكننا الله الأرض إكراما لنا، فواجبنا أن نعمر هذه الأرض بالخير والذرية الصالحة. قال آدم: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. سألت حواء: ماذا تفعل يا آدم؟ فقال آدم: أعرف الصغيرين بربهما، وسأسمي الولد قابيل والبنت إقليما. ثم وضعت حواء مرة أخرى طفلين، وأسمى آدم الولد هابيل والبنت ليوثة. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه، وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو، ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه، إنه هو التواب الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا، فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وكان هابيل يحب الرعي، وقابيل يحب الزراعة. وكان هابيل جالسا يرتاح بينما قابيل يحرث الزرع. فأتت حواء، وكانت حواء تنزعج من عدم عملهما معا، وقالت: هابيل، ألن تزرع البذور مع أخيك؟ فرد هابيل: أفضل أن أذهب للرعي مع أبي. فقالت حواء: انتظر أخاك قابيل حتى ينتهي من الزراعة وتذهبان معا. فقال قابيل: لن أذهب معه، أنا لا أحب رائحة الرعي. واشتكت حواء لآدم فقالت: يا آدم، أريد أن أشكو لك من ولديك. قابيل لا يذهب إلى المرعى ويكتفي بالزراعة، وهابيل يمضي الوقت كله في الرعي. فقال آدم: يا حواء، الله تعالى خلق الناس مختلفين في الطباع ليكمل بعضهم عمل الآخر، فعلينا أن نشجع من يحب الزراعة على إتقانها، ونترك لمن يحب الرعي ليعمل بما يرضيه ويحبه. ولا تخشي شيئا يا حواء، لقد علمت الأبناء وحذرتهم من إبليس اللعين.
جمعت حواء أبناءها لتخبرهم بأمر أبيهم آدم، فقالت حواء: لقد كبرتم يا أبنائي وأصبحتم في سن تحمل المسؤولية، وأمر أبوكم أن تتزوجوا. فتعجبت ليوثا من ذلك، فقالت حواء: إن أباكم آدم يقول أنه يحل لابن البطن الأولى أن يتزوج من ابنة البطن الثانية، والعكس بذلك. فكان على قابيل أن يتزوج ليوثا، وهابيل يتزوج إقليما. فقال قابيل: لا تتعجل بذلك، لم أقل رأيي بعد، وأريد أن أفكر بالأمر. قال إبليس: أهلا بالسيد قابيل، تمنيت أن أقابلك وأتحدث معك. قال قابيل: من أنت هذا؟ رد إبليس: أنا واحد من خدمك الجن المطيعين لك. هل من خدمة أساعدك بها يا سيدي؟ إن لي قدرات عجيبة، فقد جربني ولن تخسر شيئا. فقال قابيل: أراك فيما بعد، أنا الآن مشغول. انتهز إبليس اللعين الفرصة وقال: هل ستتزوج ليوثا؟ لكنها أقل جمالا من أختها، كيف ستتزوجها؟ فقال قابيل: كيف عرفت هذا؟ رد إبليس: أنا أعرف أكثر من هذا. والديك ينتقيان لهابيل أفضل الطعام بحجة أنه ضعيف ويحتاج للغذاء، وأخيك دائما ينجح بحيله الماكرة، والآن ينجح في الزواج من الفتاة الجميلة. فجاء قابيل إلى أخيه هابيل وقال له: انتبه لما أقول يا هابيل، لقد قررت أن أتزوج بأختي إقليما التي كانت توأمي في بطن أمي. فقال هابيل: لقد أخبرنا أبي لا يجوز للتوأم أن يتزوجا، وهذا مخالف لأمر أبي. فغضب قابيل وقال: لن أتنازل عن الزواج من توأمي. فقال هابيل: لا تنسى أن أبانا نبي لله تعالى، وأمره مطاع، ولا يجب علينا أن نخالف أمره. فقال قابيل: أنت تتحداني وأنا قبلت التحدي، وسوف ترى يا هابيل. أخبرت حواء زوجها آدم وقالت: إن قابيل غير راض عن الزواج، ويريد الزواج من إقليمة، وهابيل مصر على اختيارك له. فقال آدم: هذا ليس اختياري أنا، ولا يجوز للتوأم أن يتزوجا، فهذا أمر الله، وغدا تمتلئ الأرض بالذرية، وحينها سيمنع زواج الأخوة تماما، وسأرجع الأمر كله لله، عسى أن يرشدنا إلى ما فيه خير لنا جميعا. استدعى آدم قابيل وهابيل وقال: سيقدم كل منكما قربانا هدية لله تعالى، ومن يتقبل الله قربانه يكون على الصواب، فاللهم دبر لنا أمرنا فإننا لا نحسن التدبير. قال إبليس: ماذا بك يا سيدي؟ قال قابيل: إنني أبحث عن هدية ولا أعرف ماذا أختار، فلقد انتصرت على هابيل ومنعته من الزواج بإقليمة، فماذا أختار؟ ما رأيك أن آخذ بعض سنابل القمح، فبعد أن تطحن وتخبز تصبح خبزا لذيذا؟ قال إبليس: وهل رب السماء يأكل مثلك؟ قال قابيل: معك حق، سآخذ سنابل جافة قربانا لله تعالى، فلا حاجة لي بها. اختار هابيل أكبر كبش رزقه الله إياه مرضاة لله تعالى، واستعان بالله وحمل الكبش، وصعد الإخوة إلى أعلى قمة الجبل. انتظر الأخوان أعلى قمة الجبل، فقال قابيل: إن هبت الريح ستحمل معها سنابل القمح دليلا على قبول الله تعالى للقربان، أما خوفك هذا فلن يطير أبدا. لا أستطيع أن أفتح عيني في الضوء. وفجأة ظهر ضوء أبيض من السماء، فقال هابيل: لا أستطيع أن أفتح عيني في الضوء. وقال قابيل:
هذا الجسد المضيء يحمل الكبش الكبير ويترك السنابل مكانها. فقال هابيل: إنها علامة قبول الله تعالى للقربان، فاللهم لك الحمد والشكر. فقال قابيل: لن أدعك تفرح بالنصر يا هابيل، وسأقتلك. فقال هابيل: إنما يتقبل الله من المتقين، لئن أردت قتلي لن أقتلك، إني أخاف الله رب العالمين، ولو قتلتني لحملت ذنوبي وذنوبك وكنت من أصحاب الجحيم. ثم جاء آدم إلى ابنه قابيل وقال: السلام عليك يا بني. فرد قابيل: وعليك السلام يا أبي. لقد كنت أتساءل يا أبي لماذا قبل الله قربان هابيل ولم يقبل مني. فقال آدم: يا بني، إن ربك لا يظلم أحدا، وعليك أن تراجع عملك إذا كان خالصا لله تعالى وتبتعد عن هوى النفس. فقال قابيل: وما فائدة ذلك؟ لقد خسرت ما كنت أريده. فقال آدم: إذا صبرت وشكرت الله فلن تكون من الخاسرين. فقال قابيل: أشكر الله تعالى أن جعلني خاسرا. فقال آدم: استغفر الله يا قابيل، واعلم أن الإنسان لا يكسب من الدنيا إلا تقربه من الله. ثم جمع آدم أولاده وقال: سأضع بيدي الحجر الأول في بيت كل منكما، وأنتما تكملان البناء، اللهم بارك لهم جميعا. قال إبليس: السلام عليك يا سيد هابيل. فرد هابيل: وعليك السلام، من تكون؟ قال إبليس: أنا غريب من هذه الأرض، أردت أن أتحدث معك قليلا بأمر يهمك، فلقد سمعت ما جرى بينك وبين أخيك قابيل، وأردت أن أحذرك منه. فقال هابيل: أتحذرني من أخي؟ ومن أخبرك أنت بما جرى وأنت غريب؟ فقال إبليس: أنا غريب، يهمه أمرك، وأريد فقط نصحك. فقال هابيل: عرفتك، أنت إبليس اللعين، لقد حذرنا أبي منك، فأعوذ بالله منك ومن شرور أعمالك. قال قابيل: لقد انتظرتك يا صديقي، كنت أبحث عنك لأخبرك أني أتممت بناء بيتي، وسأتزوج ليوثة في الربيع كما اقترحت أمنا حواء. فقال إبليس: ويتزوج هابيل الجميلة؟ فرد قابيل: ليوثة ليست فتاة سيئة، هي صالحة وتعرف الله. فقال إبليس: كما تريد، لكن أنت تنازلت لأخيك واستسلمت لمصيرك، وهابيل انتصر عليك أمام الجميع بقبول السماء لهديته. أنصحك أن تظهر شيئا من المودة نحو هابيل. فقال قابيل: ولماذا؟ فقال إبليس: الأعمار بيد الله وحده، والموت مقدر على كل المخلوقات، فعندما يموت أبوك آدم من سيخلفه في الأرض وتكون له الكلمة؟ فرد قابيل: بالطبع أنا. فقال إبليس: هل تظن ذلك حقا؟ لماذا لا يكون هابيل؟ فهو الشريف الرصين الذي قبلت السماء قربانه. غضب قابيل وقال: هذا لن يحدث، سأقتل هابيل وتكون الأرض وما عليها لي وحدي. وعندما وجد قابيل أخاه هابيل نائما جاء إليه فقال: أخيرا وجدتك يا هابيل نائما. حمل قابيل صخرة كبيرة ليضرب أخاه، وإبليس ينفث وساوسه لقابيل. فتح هابيل عينيه ورأى أخاه عند رأسه يحمل حجرا كبيرا، فضرب قابيل أخاه فمات الوجه الطيب، وسالت الدماء حتى غطت ابتسامته، وهدأت حركته،
أدرك قابيل أن أخاه فارق الحياة، فطوعت له نفسه قتل أخيه، فأصبح من الخاسرين. ندم قابيل وحاول أن يوقظ أخاه، فقال قابيل: أخي، ماذا فعلت بك؟ استيقظ يا أخي، أين الصديق الذي حثني على قتل أخي؟ فجاءه إبليس وقال له أنه لم يحرضه على قتل أخيه، وأن قابيل هو الذي فكر ونفذ. فقال قابيل: ألم تكن شريكي في الجريمة؟ فقال إبليس: إني بريء منك، إني أخاف الله رب العالمين. فقال قابيل: أنت تخاف الله أيها اللعين، أنت إبليس الذي تسببت بخروج أبي وأمي من الجنة. كان منتصف الليل، حيث وقف قابيل حائرا كيف يخفي جسد أخيه في هذه الأرض المكشوفة. فقال قابيل: هابيل، أين سأجد مكانا لأخبئك فيه كي لا يعرف أحد أني قتلتك يا أخي؟ ماذا فعلت بك؟ حمل قابيل أخاه على كتفه ليرميه في البحر. فقال قابيل: سامحني يا أخي، أنت لم تكن تعرف السباحة. فرمى قابيل أخاه، لكن ظهرت جثته فوق سطح الماء. ثم حمل قابيل أخاه وصعد به إلى أعلى قمة الجبل، وقال: كأنما الشمس تشير إلى مكانه. ليتني لم أقتلك يا هابيل، ليتني لم أقتلك يا هابيل. بحث آدم عن قابيل وهابيل ولم يجد لهما أثرا في تلك الليلة. سألت حواء: أين قابيل وهابيل يا آدم؟ أجبني أرجوك. قال آدم: بحثت عنهما فلم أجد لهما أثرا. ولا زال قابيل يحمل أخاه على كتفه ويقول: هل أحملك على كتفي ما بقي من عمري؟ أوشكت الشمس على الغروب وهم بالتأكيد يبحثون عني. ماذا أفعل يا إلهي؟ فأرسل الله تعالى إلى جانب قابيل غرابا يحمل غرابا ميتا في منقاره، فبدأ الغراب يحفر التراب. تساءل قابيل: ماذا يعمل الغراب؟ وكأن الغراب يحفر برجله. فقال قابيل وهو يبكي: إنه يواري جسد الغراب الميت، هذا ما كان يجب علي فعله. أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب، سأفعل مثل الغراب. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال: يا ويلتى، أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي، فأصبح من النادمين. ولما عاد قابيل إلى بيته سألت حواء: أين كنت يا قابيل حتى هذا الوقت؟ تردد قابيل في الإجابة وقال: غلبني النوم. فسألت حواء: أين أخوك يا قابيل؟ فقال قابيل: لا أدري أين هو. فقالت حواء: أنت تكذب. فقال قابيل: أمن أخبرك؟ ولماذا تقولين ذلك؟ فقالت حواء: أخبرني قلبي يا بني، فأنا أعرفك جيدا. انظر إلي، أين أخاك؟ هل أذيت هابيل؟ انهمرت دموع قابيل وقال: سامحيني يا أمي، لم يعد ذلك ممكنا. لقد قتلته بيدي، لقد قتلته بيدي. فقال آدم: هذا من عمل الشيطان، يريد أن يبعدنا عن طاعة الله عز وجل، فهو عدونا إلى يوم الدين. فقالت حواء: لقد خسرت ابني هابيل. فقال آدم: لقد خسرنا الاثنين معا، فمات الأول وكسب الشيطان الثاني. فقال آدم: ربنا إنا ظلمنا أنفسنا، وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
واتل عليهم نبأ بني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين. زاد عدد أبناء آدم وحواء حتى أصبحوا 20 أخا وأختا غير الأحفاد. وجاء على الأرض ليلة ظلماء وهبت الرياح بعنف وتسللت أشعة القمر إلى حجرة آدم وكان وجه آدم شاحبا تلك الليلة فكان آدم يموت وكانت حواء بجانبه وتدعو له وتقول شفاك الله يا آدم. فقال آدم إن النجاة الوحيدة لبني الإنسان هو هدي الله تعالى وكلماته العلى فإن الله تعالى لن يترك الإنسان وحده على هذه الأرض فسيرسل الأنبياء لينقذوا بني البشر من الضلال. فقالت إقليما فقال آدم سيختلفون في الأسماء والصفات والأماكن ولكنهم سيجتمعون على شيء واحد هو الدعوة إلى الله تعالى. ثم أغمض آدم عينيه وابتسم وقال هل تشمين معي يا حواء رائحة أزهار الجنة؟